ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض سبحان الله سبحان الله واختلاف الليل والنهار لآيات. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد الذين يذكرون الله قياما وقعودا سبحان الله سبحان الله وعلى جنوبهم ولله ملك السماوات والأرض
سبحان الله سبحان الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ربنا अज़मत कुरान, शान कुरान। ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته سبحان الله سبحان الله. وما للظالمين من أنصار. سبحان الله. ما شاء الله يا شيخ، اللهم زد فجر. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا سبحان الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا سمعنا
سبحان الله. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله. ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان الله. سبحان الله. ربنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله. سبحان الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. سبحان الله. سبحان الله. تکبیر الله أكبر. عظمت قرآن زنداباد. شان قرآن. زنداباد. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان
وإذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله ما شاء الله. الله يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم سبحان الله سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك ما شاء الله ما شاء الله. بحمد لله تعالى. سبحان الله. في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. ما شاء الله. سبحان الله. जोर दे आखो अल्लाह दे बंदे कितना मेहनत. سبحان الله. नारे तकबीर. अज़मत कुरान. शान कुरान. سبحان الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله. أحسنت يا شيخ. أحسنت يا شيخ.